يا تنوحي على الأولاد يا زهرة الحزينة، نوحي على الأولاد يا زهرة الحزينة، في كربلاء واحد واحد بالمدينة، في كربلاء واحد واحد بالمدينة. والله يوم الحسن مشدوه قبره مهدمين، أي رحم الله من نادى وإماما. أخ اتفرقوا اتفرقوا عنك وصار الشمل تبديد، اتفرقوا عنك وصار الشمل تبديد تبديد، واحد دفن عندك وواحد عنك بعيد. واحد دفن عندك وواحد عنك بعيد. نصبوا يا زهرة اليوم في بيتك عزية، نصبوا يا زهرة اليوم في بيتك عزية، أخ بالدار ناصبها غريب الغاضرية. تقل منهم بسامرة ومنهم في خراسان، منهم بسامرة ومنهم في خراسان، منهم برض طيبة ومنهم برض كوفان كوفان، ولكن لا يوم كيومك يا أبا عبد الله. منهم برض طيبة ومنهم برض كوفان، والله وأعظم مصيبة مصيبة المذبوح عطشان، وأعظم مصيبة مصيبة مذبوح عطشان. تنادي الزهراء سلام الله عليها، الصيح أنا الوالدة أنا الوالدة يا الحسن يا ابني، أنا الوالدة يا حسين يا ابني يا ابني، والله أنا ريت ذباحك ذبحني، أي والله أنا ريت ذباحك. أنا الوالدة والقلب لهفان، أنا الوالدة والقلب لهفان لهفايان، والله أنا أدور عزبني وين ما كان، أي والله أنا أدور عزبني وين ما كان. هسه اريد منك تساعدنا بالجواب، تواسي تواسي الزهراء سلام الله عليها، بيت واحد بس، بس بيت واحد. لو بيدي يا حسين كنت اظل يمه، لو بيدي يا حسين كنت اظل يمه. هذا لسان حال العقيلة زينب سلام الله عليها، ولكن لسان حالكم نقول لو بيدنا يا الحسن كنا نظل يمه، لو بيدي يا حسين كنت ظل يمه، واتوسد وياك واسبح بدمك يا ابن امي، يا الحال الاجل بينك وبيني. صوت المصيبه تنادي الغريبه، اويلي يلشنت عايش بقربي ويلشنت عايش بقربك، يلشنت عايش بقربي ويلشنت عايش بقربك، هاك خذ يا حسين
قلبي خويا يا المصيوب قلبك او هاك خذ يا حسين عيني هاك خذ يا حسين عيني يا ابن ابويا وشوف دربك قوم انهض انظر حالتي يا ضو عيوني وسلوتي يا ابن ام حرقه وخامتي من الخطر فريت يمك خويا اقعد وشوف حال الفواطم متحيرة تصيح وين الضياغم ومتصل وانهاب ونتي ذا اسمع وينيني صوت المصيبة تنادي الغريبة اويل تقل اخويا من مشيت وودعتني ومن بعد دمع الموادع من مشيتي وودعتني ومن بعد دمع الموادع ظلت عيوني على دربك كنت اظن يا حسين ترجع ساعة لن مهرك يا خويا يصهل وقلبي يتقطع فريت له بالعاطفة وروحي لصبرها موالفة وبهالهموم مكلفة وسباح دلالي تقطع والله وسباح دلالي تقطع هاك خذ قلبي وانطيني قلبك هاك خذ قلبي وانطيني قلبك وانا ابقى بعداك يرعاني ربك اصبر يا خويا والصبر حسبي ومعيني بصوت المصيبة بصوت المصيبة تنادي الغريبة اويلي بس هالبيت بس هالبيت تقل لاخويا نام وتهنى بمنامك نام وتهنى بمنامك وانا لعيالك فلتها وانا بشفوف المصيبه بالمحامل ركبتها نام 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 وتهنى بمنامك نام وتهنى بمنامك وانا لعيالك فلتها وانا بشفوف المصيبة بالمحامل ركبتها بالعمى يا ريت عيني بالعمى يا ريت عيني وريت جثتك ما شفتها بجمر المصيبة ترعرعيت شم نايب البطف شفيت شم نار انا شاهديت دمعة عيوني طفتها دمعة عيوني طفتها من دمعي أرويك واخضب ويعيب دمك وتسلى يا حسين من نحن يمك وعلى اليتامى مساهرة خلتي يضل عيني صوت المصيبة تنادي الغريبة يا خويا بيا وجه طبت المدينة والله مدينة مدينة أنا شقول اللي يقل حسين وين شقول اللي يناشدني من الناس من الناس من الناس أخوك حسين وين وين عباس عباس أقول حسين ظل جثة بالأرى أقول حسين ظل جثة بلا راس بلا راياس وعباس النفل قطعة ويمين أي والله وعباس النفل قطعة يا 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 ويمين بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله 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 بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله
بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. صبري غريب هنا محل هالدعاء اللي كل ليله ندعيه هنا محله. رحمه على علي هذا السرير لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله الله يستر عليهم بحق محمد وآل محمد. الله يخليهم ذخر إلا لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان وشفاء المرضى وقضاء الحوائج. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. إلهي إلهي بمضطرة كربلاء زينب سلام الله عليها يا رب عجل لوليك الفرج. عجل لوليك الفرج يا الله. عجل لوليك الفرج يا الله. واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا الله. لا تسلط علينا من لا يرحمنا يا الله. زد في قلوبنا محبة الحسين يا الله. زد في قلوبنا بغض أعداء الحسين يا الله. إلى أمواتنا وأمواتكم وإلى روح خدمة الحسين عامة نهدي للجميع ثواب الفاتحة تسبقها صلوات. صل على محمد وآل أي فأي فأي.